هنسمع خانوق المبدع اللي دايما لنفسه لكن الاستاذ عادل شاكر. ألف مبروك. غابوا عنا في ايدي ألبوم الصور قاعد بقلب ذكرياتي افتكر ايام جميله بلقطه حلوه من حياتي الحبايب كلهم هنا بين ايديا اللي سافر واللي هاجر واللي غابوا كتير عليا كل دول ليهم رجوع استاذ عادل هنقابلهم في الموالي بالمناديل والدموع بس دي صورة حزينة وسط حلقة من الشموع دول حبايب قلب راحوا خلوا عمري تزيد جراحه ده الفراق ويا حنين والبعاد جوا الأنين كل ما تمر الليالي كل ما تعدي السنين نفتكر ايام زمان والمكان نفس المكان الا اغلى الناس عليا كل شيء قاعد مكانه الا اغلى الناس عليا غابوا عني وبغيابهم ريحه جايه كل ده في البوم صورنا صوره كنا وصوره كان كنا بنطفي الشموع يا عيد ميلادي وامي واخداني بحنانها بين ايديها امر عادي كان ساعتها امر عادي انما دلوقتي لحظه في حضنها وضم الايادي تسوى عمري تسوى روحي امي نسمه بحر ايادي غابت البسمه بغيابي يوم شكرا. شكرا. Thank you.